قرأت وما غير الطبيعة من سفري، صحائف تحوي كل فن من الشعر. أرى غرر الأيام تبدو نضيدة على صفحات الكون سطرا على سطر، وما حادثات الدهر إلا قصائد يفوه بها للسامعين فم الدهر. وما المرء إلا بيت شعر عروضه مصائب، لكن ضربه حفرة القبر. تنظمنا الأيام شعرا وإنما ترد المنايا ما نظمن إلى النثر.